ابن معصار الذي موقفه بول الصفوف، شخص هم نحسبه غاية في الآخرة، صاحب الأخلاق عاقل ومكرم للضيوف، والتواضع شيمته لمواقف نادرة. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا الزامل مهدى من والد العريس معصار حسين الحجاجي إلى العريس عبد الرحيم معصار الحجاجي، ونقول له بارك الله لك وبارك عليك. كلمات الشاعر عبد الرزاق الرازحي، أداء أبو عبد الله القطواني. يا قوافي الشعر هات المعاني والحروف، في زواج الشام والفذ كوني حاضرة، واكتبي مني سلامي يصلي بالألوف، وتهاني بالملايين نحو السايرة. فوق جنحان الصقور ذي على الأجواء تطوف، قبلها الأزهار والفل له متناثرة، نغرس الريحان باسمه وتبهج من يشوف، العرس عبد الرحيم للمناظر ساحرة. ابن معصار الذي موقفه بول الصفوف، شخص هم نحسبه غايته في الآخرة، صاحب الأخلاق عاقل ومكرم للضيوف، والتواضع شيمته له مواقف نادرة، عرسهم فرحة وتعجز بهم كل الوصوف، ناس نعرفهم بحسن الخصال الباهرة، للسلام من أرض صعدة يصل لأرض حوف، من عدن حتى الحديدة وزد للقاهرة. يا عرس لك تانية نحت في عرض السيوف، يلمع اسمك كلما في شموسك شاهرة، اشلها يا ابن قاط بلا وقع الدفوف، لحنك الغالي يخلي القوافي زاهرة، من صميم القلب توصل ومن خاطر شغوف، بالديار اللي بذهبا دوما عامرة. البشاير مركز الخير في كل الظروف، عند ذا الهمة علي ذي علوم الزاخرة، اللي بها أخو لهم في شرايين كهوف، بالمحبة تمتلي في حروف الظاهرة. هاجسي بلغ سلامي على تلك الكتوف، ثم خصص للعريس بالتحايا العاطرة. يا قوافي الشعر هات المعاني والحروف، في زواج الشام والفذ كوني حاضرة، واكتبي مني سلامي يصلي بالألوف، وتهاني بالملايين نحو السايرة. فوق جنحان الصقور ذي على الأجواء تطوف، قبلها الأزهار والفل له متناثرة، نغرس الريحان باسمه وتبهج من يشوف، العرس عبد الرحيم للمناظر ساحرة. ابن معصار الذي موقفه بول الصفوف، شخص هم نحسبه غايته في الآخرة، صاحب الأخلاق عاقل ومكرم للضيوف، والتواضع شيمته له مواقف نادرة، عرسهم فرحة وتعجز بهم كل الوصوف، ناس نعرفهم بحسن الخصال الباهرة، للسلام من أرض صعدة يصل لأرض حوف، من عدن حتى الحديدة وزد للقاهرة. يا عرس لك تانية نحت في عرض السيوف، يلمع اسمك كلما في شموسك شاهرة، اشلها يا ابن قاط بلا وقع الدفوف، لحنك الغالي يخلي القوافي زاهرة، من صميم القلب توصل ومن خاطر شغوف. بالديار اللي بذهبا دوما عامرة. البشاير مركز الخير في كل الظروف، عند ذا الهمة علي ذي علوم الزاخرة، اللي بها أخوة لهم في شرايين كهوف، بالمحبة تمتلي في حروف الظاهرة. هاجسي بلغ سلامي على تلك الكتوف، ثم خصص للعريس بالتحايا العاطرة، ثم خصص للعريس بالتحايا العاطرة.